السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم. إن شاء الله هتكون هذه الحلقة بعنوان من وضع النص في النسخة العربية. من المعروف إن النسخ الإنجليزية هي المصدر للنسخ العربية، لأن النسخ العربية ترجمت من النسخ الإنجليزية، فمعنى إن نص يكون موجود في النسخة العربية فلا بد ولا مفر إن هذا النص يكون موجود أيضا في النسخة الإنجليزية، لأنها المصدر لهذه النسخة العربية. لكن هذا المنطق الذي نتكلم به لا تعترف به الأناجيل ولا يعترف به الكتاب المقدس. فنجد مثلا نص يوحنا 5:4: لأن ملاكا كان ينزل أحيانا في البرك ويحرك الماء، فمن نزل أولا بعد تحريك الماء كان يبرأ من أي مرض اعتراه. هذا النص مش موجود في كثير من النسخ الإنجليزية، موجود في النسخ العربي ومش موجود في النسخ الإنجليزية. إزاي والنسخ الإنجليزية هي المصدر للنسخ العربية؟ فمثلا في نسخة الBBE والNLT لا نجد هذا النص، ونجد بجوار اسم السفر والإصحاح والعدد نجد تو كوتيشن بينهم جملة نو تكست، يعني نص غير موجود، نص غير موجود. فمن وضع هذا النص في النسخة العربية؟ من وضع هذا النص في النسخة العربية؟ جزاكم الله خيرا على حسن الاستماع. نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.